أستطيع أن أكون حرا. سميرة إبراهيم. أترنح في شراك غروبك وشروقك، أكبر وأنا غارقة أتخبط في أمواج الانتظار، أبحث فيك عن بلسم الجناح المكسور. انقطعت أنفاسي وأنا أناديك، ألا تسمعني وأنا سائرة معك جنبا إلى جنب؟ ركابك تعلو أصواتهم، أسمع نداءاتهم التي تقطع أوصالي، أما أهاتي فلا يسمعها غيري، لا يسمعها غيري. أتلومني كما يلومونني على سكوني وقلة حيلتي؟ هي ذي أزقة التي بويت عهدها دون خطاك. إني أنظر السماء وألتمس منها ريحا تبث الروح في أجنحتي، فأطير أطير أطير حيث أنت لأسامر أشرعتك. ألا ترى معي رباطنا الموثق منذ الأزل يا خلو؟ نشترك معا في ميلاد لوحة نثرنا عليها من ألوان قلوبنا ولم ننهيها بعد. على شاطئي لمعت شمسا تزيدني دفئا ورونقا. أتذكر كلماتك التي أنارت دربهم؟ أتذكر؟ ألست من سقاهم هوسا بعرشي وعلمهم كيف تشد الرحال والقوافل؟ لم يكن حريا بك أن تشد من أسري لأمنحك أمانا. يا من منحتك روحي، عدني أن تهدم السدود من حولي وتحارب الأيدي التي تخنقني والتي تحاول انتشالي من بين ذراعيك. يمامة كنت أختال بين الصقور، أرتجي نظرة منك يا حارس الأمين، أخبئ ضعفي المشهودة على مرايا عينيك الشفافتين. أنا من ترقصت على أنغامك فرمت بي بين أشلاء ترنو إليك. تعال تعال أهديك عضدا يجمعهم ويؤازرهم، ودعهم يقرون من منا أتأسون به. أنا يا صاحبي هناك حيث أنت، هناك حيث أنت. أغلال تسكن أذهانهم تمنعني من التحليق لأعيش بين الجمال والأمان والسعادة. نظرات الندامة تعيق ارتوائي من معين عطائك، تكبل إرادتي. أتخبط في سيري إليك، تدمرني فتدمرهم، يستفزونك لتثبت عزائمي متجددة. دأبوا على قص أجنحة لم يكتب لها أن تنسى بزهو، عويلهم وصراخهم يا تعالى علهم يسكت صوتك الهالس في مهادهم. أخرج من ستار مسرحياتك، فقد آن الأوان لتطرز لحاف الإنقاذ من قلاعي. قد آن الأوان لتطرز لحاف إنقاذي من قلاعي حتى يتردد صوتك في جوفي.
ليملأه بطنين استفاقتي من سبات اليأس. اخرج من ستار مسرحياتك، فقد آن الأوان لتطرز لحاف إنقاذي من قلاعي، حتى يتردد صوتك في جوفي فيملأه بطنين.